سلام، اهلا وسهلا، مساء الخير عليكم، على سلامتكم، مرحبا بكم. رانا في مستغانم عند عمي، رانا في ال mois de septembre bien sûr، رانا في مستغانم ورانا رايحين le parc aquatique تاع AZ Montana. شوفوا، عندي 4 سنين bien sûr ملي découvr يتو. كاين بزاف عفايس اللي ما تقدريش، par exemple تجي une saison estivale وما تروحيش ت visiter هذاك l'endroit. علاه؟ Tout simplement parce que gard يتي un bon souvenir، gard يتي journée بزاف شابه جوزتيها في هذاك المضرب، فوتي الله الله la journée، كليتي بالطبع، c'est important الماكله، كليتي بالطبع، service كان هايل، المكان نقي، التنظيم كان هايل. وشوفوا هاد l'aquaparc spécialement، كنت هضرت لكم عليه العام اللي فات ولا العام اللي فات، ويعني كنت نشوف بعيني عفايس هكذا كانوا بزاف عاجبيني. Premièrement la propreté تاع الماء، يعني الماء واضح انه الله يبارك، ادخلي وما تخافيش، عومي ونقاوة. شوفوا le service كان مهم جدا، la sécurité. الا remarqu يتو، وحنا كامل remarqu ينا وشبعنا ضحك، كي نروحو par exemple des aquaparcs، نروحو les piscines، كاين شي عباد، بعض النسوة، على كل حال الأغلبية نسوة، يحبوا يتقللوا، يحبوا يتضربوا، يحبوا يتجابدوا من الشعر، et pourtant c'est pas le moment. انتي خرجتي باش défouler، تنحي على خاطرك، باش تفرحي، باش تضحكي، على جال حاجة تاع والو. انا حضرت واحد الخطرة في واحد l'aquaparc، ماشي في هذا، المراة عاقبة الطريق، juste قاستها برك، الاخرى شعلت فيها، المهم عادي. الحاصل والفايدة ناضت القيرة والشعر يطاير والسكتو برك، شكون نقول لكم واش نحكي لكم، تهولت الحالة. هنا par contre j'ai remarqué la sécurité موجودة، غير يكون un tout petit litige، الله يبارك les responsables حاضرين في الموقع، حاضرين في الموقع. تحية خاصة وكبيره لواحد la personne، ولا ما نعرف الاسم تاعو، على كل حال الله يبارك عليه، باين مسؤول. كل عام نلقاه هنا واقف في la sécurité، واقف في la sécurité. Il doit être le responsable parce que dès que نشوف une petite réclamation ولا حاجة ولا un petit litige بين زوج ولا، تلقاه واقف، تلقاه واقف، et ça fait plaisir. Donc être en sécurité dans un endroit مهم جدا، الماكلة مهمة، النقاوة تاع الماء مهمة. Donc شوفوا، كي تكونوا في مضرب و gard يتو un bon souvenir، تعاودوا ترجعوا. هاد l'aquaparc دائما نحكي لكم عليه، et pourtant في مستغانم الله يبارك كاين بزاف، كاين des hôtels، كاين des hôtels واحد اخرين عندهم des aquaparcs، بصح انا نحب نجي غير لهذا. هنا دخلت يا ودي وندمت. ها اللي عنده الدراري ما يستغل حتى حاجه، دخلوا مورايا وبداو يفرعسوا، قلت لهم c'est bon، ça y est، راني خارجه، ما نشوفش، راني بطلت، ça y est. عاود خرجت tout de suite. Pourtant عجبوني هاد les articles هنا، surtout هذاك المغارف، عجبني واحد الغراف، الله الله، ما خلاونيش داري. الحاصل الفايدة راح نجوزو journée وقيته شابه وزينه وهايله هنا في هذا المضرب. وإلا كون شافين، العام اللي فات جا معايا شيخي، ولو العام اللي فات جا معايا شيخي وقعدنا في le même endroit. انا شوفوا كامل les aquaparcs عندي بلاصة مهمة وما نبدلهاش، نحب نقعد فيها. دوك نقول لكم كيفاش نخير البلاصة ديالي. نخيرها على حسب الشمس، المشية تاع الشمس، parce que انا ما نحبش ن bronzer وما نحبش البقاله. Bon شوفوا، راني نحكي لكم، نتوما تبعوني واش كاين. كيما هنا كاين تاع داي صغار، نزيدو نهبطوا شوية نلقاو تاع كبار. Donc نخير واحد البلاصة وين الشمس ما تقيسنيش toute la journée، تقيسني غير كي نروح la piscine bien sûr. يعني شوف، نهار بتنا هنايا، بتنا في le dernier étage، يما فتحت الباب تاع البالكون خزرات، قالت لي jamais شفت اوتيل عنده كامل هاد les piscines، واحد 12 piscines normalement. قلت لها يما هذا ماشي اوتيل، هذا c'est un aquaparc، parc aquatique. هاي لك البلاصة ديالي الحنونه البنونه، le dernier rangée. على بالكم هنايا نروح نعوم ونجي نعطيها بتكسيله، النعسه تجيني نرقد، شتو نرقد، تحسي روحك à l'aise bien. هذا c'est le couloir تاع السعاده، نحب كي نجوز منايا، نفرح كي نجوز منا. شوفوا طاقة كبيرة وطاقة، طاقة الحياه. كي نجي هنا نحس بطاقة الحياه. شوفوا الله يبارك، الاخضرار، la paix، la joie، الفرحه، نحس بطاقة الحياة اللي على بالي بلي راح تلحقكم نتوما تاني. Bon les prix bien sûr يتبدلوا، جوان ماشي كيما juillet. Bon ني شافيه كان 4000 دينار الدخلة في juin، juillet اكيد تكون فيها زياده، وربما تقعد كيف كيف ولا تزيد. L'essentiel كاين des aquaparcs ب 380 الف. تروحي تلقى هذاك الماء خطر. راني صورت لكم على بالكم علي من راني نهضر. donc هذا قلت لكم الله يبارك نجي ليه كل عام. هاد المرة راني جيتو خطره واحده، بالك ربما نعاود نرجع، je sais pas، ممكن la saison estivale مازال ما خلصتش، والقافزين والشاطرين واللي يعرفوا لها. هذا هو وقت العومان، هذا هو الوقت اللي تعومي فيه à l'aise وتستغلي ديك la journée. زعما في اوت راح تستغليها صح. نحبوا الهرج، انا وحده بنت quartier populaire، نحب وين كاين الحس والهرج والناس ونشوفوا كدا ولهيه، بصح نحب كذلك le calme. donc septembre غير اللي يعرفوها، وكاين بزاف اللي رايحين يجوا ويتمتعوا ب la journée تاعهم هنايا. وبالك forcément le prix راح يتبدل. le couloir نعميه نتاع السعاده، شحال نحب كي نجوز فيه aller ولا retour، ما على باليش علاش يعطيني طاقه. الاخضرار، اللون الاخضر عنده حاجه، عنده كذب عليك، عنده حاجة روحانيه. الحاصل الفايدة كي نجي هنا toujours نكون soit مقيمة هنا في مستغانم، ولا نجي من وهران، ولا نجي من شعبكم. ملي جيت la dernière fois، لا ماشي la dernière fois، العام اللي فات جيت من عين تيموشنت عادي normal. وبزاف les abonnés تاوعي حكاو لي، قالوا لي كنا لهاد العام، قالوا لي كنا في عين تيموشنت رحنا لازاد مونتانا عادي عادي، 2 سوايع الطريق ولا c'est ça. même كاين un charme في الطريق، تمشي تحبسي تقصري تاكلي تشربي. bon عطيت لكم هنايا خفيف ظريف واش فطرنا. la César اكيد ومؤكد. كاين des packs enfants، كاين poulet، الماكلة هايلة bon indiscutable. خوتي شنو نحكي لكم، شنو نقول لكم، قلب القلب القلب القلب. البلاصة تاعي عزيزه وغاليه ونخيرها. انا محمد كان يعوم، جبنا له la part ديالو كيما كتشوفوا à emporter parce que ما لقيتوش. هاي ديك البلاصة اللي نحبها، نحب هنا نقعد ونلقى راحتي، شغل بلاصة كوينه discrète، يعني même شيخي عجباتو هو كوينه discrète انتيك، نفيزيوني كلش، نشوف كلش، نعس كلش، نكابتي كلش. محمد هذا وين بجا او يحرف صوالح ودوزان وراه، شوفوا راه جيعان. ايه بيه الشر يا الشر، la piscine جواع. هاي ديك ها ودي هذا على بالكم هذا ال passage هذا شحال نحبو. la rivière كاين هنا وكاين تاني في d'autres parcs aquatiques، وكامل يقولوا لي سلطانه نحبوا la rivière. على بالكم نطلق شتي ديك تطلقي la taille، تطلقي la taille، تطلعي في واحد la bouée. و la dernière fois شفت واحد des deux jeunes filles، trois jeunes filles يضحكوا وداروا لي هكا like. طلعت في هذيك la bouée وطلقت روحي وما على بالي بحتى واحد، شتو تاع ما على بالي بحتى واحد. طلقت روحي هكذايا وخزر في السما بابتسامة عريضة وفرحه عريضه. ومن بعد طلعت راسي هكذا قلت les jeunes filles يخزروا فيا يضحكوا، على بالهم بلي استمتعت باللحظه. خاوتي خياتي ان شاء الله يكون عجبكم، وارواحوا ليه في سبتمبر.